السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله نتوما والاهل ديالكم ان شاء الله. اليوم بغيت نحضر معكم او نشارك معكم حبه وحده ديال الفلفله والجزر. حضري الرز بالخضر كيجي واعر. على بركة الله نبداو في المقادير. بسم الله. اول حاجة عندي هنايا بصله متوسطه الحجم، عندي هنايا صبر معدنوس حوالي معلقه كبيرة، عندي هنايا فلفله وحده، تقدروا نتوما ديروا حمراء او خضراء او صفراء اللي عندكم متوفر. احسن شيء ديروا الاحمر او ديروا الصفر. هنايا عندي حبه وحده تاع الجزر، هنايا عندي الفخذ ديال الدجاج، هنايا غسلته بالحامض والملحه. احسن شيء ديروا الفخذ تاع الدجاج حيت الا درتو الصدر غادي يهز شوية ديال الوقت. هنايا عندي الروز حسب الافراد العائلة ديالكم، الا كنتو كثار ديروا كثر، الا كنتو قل ديروا قل. انا درت حسب الافراد عائلتي. هنايا درت القرقوم، فلفله كحلة، سكينجبير، عندي هنايا الثومه غبرة، نتوما تقدروا تعوضوها بالثومه عادية. عندي هنايا الملحة. صافي هذا هو المكونات. بسم الله. غندير الدجاج، نخليها تقلى مزيان. من بعد ما تقلى مزيان دابا غادي ندير البصله. غادي ندير هاد الملحة، نخلي البصله تقلى مزيان مع الدجاج. هنا ضروري يا البنات الفخذ تاع الدجاج خص يكون يطيب نص طيبة، ماشي يكمل الطياب في التفوار، غادي يتفور. صافي شحرات ديال البصل، البصله والدجاج. غادي ندير الصبر، نقلبو هذا. دابا نديرو الجزر، دابا ندير التوابل. من بعد ما طابو نص طيبة، دابا غادي نحيدو البوطه. دابا اش غندير البنات؟ هنايا غادي نجيب هذا الروز، غادي نحيرو كما كتشوفوا. بسم الله. غادي نبقى نستمروا في التحريك هكا كما كتشوفوا. هنايا في هذه المرحلة البنات، الا بغيتو تغسلوه غسلوه، انا غادي نديروه هكا، الا عندكم الاختيار تقدروا تغسلوه، تقدروا ديروه هكا direct. بعد ما تحير الرز كما كتشوفوا، شوف كيف جا. هنايا غادي ندير شوية الزيت هكا، وغادي ندير الملحة واحد شوية، شو غادي ندير مباشرة كي كنحيرو، غادي نديرو هاد الرز كما كتشوفوا، غادي نخليوه يتسلق نص طيبة. هنايا البنات ضروري ديروا هاد العملية، غادي تسلقوه. الا غير حيرتوه وفورتوه direct راه ما غادي ياخذ طياب بزاف. الا كان عندكم الوقت ديروا direct، غير حيروه وفوروه مع الدجاج. الا ما كانش عندكم الوقت ضروري خصكم ديروا هاد العملية، حيت غادي يهز الوقت بزاف. هكا دايرة غادي يطيب كما كتشوفوا، غادي نخليه يطيب. ايوا البنات، بعد ما تسلق الروز نص طيبة كما كتشوفوا هنايا، شنو غادي ندير دابا؟ غنرجع هاد المقله باش تشحر واحد شوية. دابا نخلط معاه هذا الروز. بسم الله. بسم الله. كتشوفوا بعد ما صفيتو بالماء هكا، نخلط. غادي ندير النار غير قليله. درت الكسكاس باش يحمى، درت الماء يحمى باش غادي يتسلق كما كتشوفوا. غادي نقص شوية النار. هكا وغادي ندخل كاع هذاك التوابل و الفلفله والجزر هكا، وتلبس كاع هذيك العطريه. هكا من بعد ما طاب الماء. بسم الله. دابا اش غادي ندير؟ غادي نهز الفخذ ديالنا. بسم الله. وهنايا غادي نطفيو عليه. هنايا اللي غادي يكمل الطياب ديالو، الفخذ غادي يكمل الطياب ديالو والروز كما كتشوفوا. البنات شوفوا هو الروز ديالي هو وجد كما كتشوفوا، جا رائع ما شاء الله، جا طايب وما تعجنش كما كتشوفوا. حتى الدجاج هو طاب كما كتشوفوا. شوفوا طايب ما شاء الله كما كتشوفوا، جا ما شاء الله كما كتشوفوا، ما معجن ما والو كما كتشوفوا. جربوه ان شاء الله. ايوا البنات ما تنساوش ديروا like واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد وبارطاجيو. مرحبا بكم مع الاصدقاء ديالكم، وسنين ان شاء الله فيديو جاي ان شاء الله، ومع السلامة.